السلام عليكم البنات، سلام الميمات، العائلة الزوينه. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين اموركم؟ كي صبحتوا؟ كلشي مزيان؟ الحمد ربي ونشكره. قبلوا على هاد التصوير ديال هاد التليفون هذا البنات. هاد التليفون ديال ولدي، ديالي صافي مشى ودعني، خسر. هانتوما ديالي صافي قال لي bye bye، ما عرفت مالو. هانتوما راه كيعطيني هنا الكود، ولكن الارقام باش ندير الكود ما خدامينش. ها بحال عندي 7، هانتي شفتوا كيعطيني 7 البنات، كيعطيني رقم اخر. هانتوما شفتوا كيعطيني 1. ما المهم صافي مشى ليا مسكين ودعني، قال لي بسلامه عليك فاطمه، جبني تال انا حتى بغيت نبدا معاكم عاوتاني. سبحان الله العظيم، سبحانك يا عظيم، فيما كنبدا شي حاجة ما الحمد لله يا ربي. ما والله البنات الا زعما كاين، يعني صورت معكم البارح في العشية جيت بغيت نقاد لكم نكمل لكم الفيديو، حيت صورت معكم. دابا غنبدا معكم فيديو من جديد. جيت نقاد معكم شي حويجات صورتهم البارح في العشية، ما بقاش بغا خالية، ما بقاش بغا يشعل. ومني شعل عطاني الكود، بغيت ندخل الكود ديال النمرة ديال la carte، ما خدامش رقم 9 ورقم 7 فيه، وصافي ما صافي مشى ليا. حيت اصلا انا التليفون هذا غير مساعدة معاه، ملي كنحط شي فيديو ولا شي حاجة كيفورماطي ليا كلشي، لا تليفونات ولا نوامر ولا فيديوهات ولا كلشي كيمسحوا ليا هذا التليفون هذا. ايوا صافي ان شاء الله يجيب الله رزق نشريو عاوتاني التليفون. المهم خواتاتي الغزالات، مرحبا بكم فيديو جديد ونهار جديد. نبداو كلامنا بالصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. خواتاتي الغزالات، دابا راه 11:30، لا ربي 12:30 دابا. الغدا طيبته كيف ما كتشوفوا، كنتسنى غا وليداتي يدخلوا من المدرسة باش يتغداو. هانتوما درت ليهم الطويجين، شفتوا درت ليهم الطويجين بالبطاطا وخيزو القريعه ومطيشه والزيتون من الفوق. درتو البنات بالدجاج، اللهم اديمها نعمه وحفظها من الزوال. وتما البنات اللي بغيت نشارك معكم، راه غسلت البنات داك الليمون، غسلته بهاد الشيته هذه هي الشيته البنات باش كنغسل انا ال dessert الليمون. المهم الليمون وداك الاناناس اللي جبتو ولا داك الكيوي كنغسلو بهاد الشيته هذه البنات، كيتحيد منو داك التراب ودوك الغبرة. المهم هنا البنات داك فليو ها هو حتى هوايا، ها هو غسلته نقيته حتى هو، غادي نشمشو البنات، غادي نديرو شي شبيكه ونحطو ان شاء الله هكا نحطو في السرجم ديال بيت الناس اللي هو دابا ولا بيت الدراري، باش يكرم ليا. ملي كيكرم البنات كنديرو هكا في سميكة ولا في شي طاسه ولا قرعه الزاج اللي عندكم، كيبقى ليا الحمد لله على طول العام. حتى البنات كيجي فيه اتاي ولا ديري مع الحليب، المهم كيكرم بحال البنات الزعتر. بغيت نوريه لكم، ها هو البنات نوريكم الزعتر. انا كنشري خضر وكنغسلو مزيان وكنكرمو غير في هذا في السرجم ديال بيت الناس. هانتوما والله الا ريحته غزاله، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. درتو في هاد القريعه هذا البنات. دابا انا كنديرو في البيتزا، نقدر نديرو هكا في كويس، نشربو هكا في اللي نبغي نعاس. المهم هذا الزعتر ديري مع البلبوله. المهم هذا كنشريه البنات خضر، كنشري هكا قبيطات، قبطه ب2.5 درهم، بعض المرات 2 دراهم، المهم كل مرة وشنو. وكنغسلو مزيان بحال الشكل اللي درت الفليو وكنشمشو. راه déjà واقيلا شاركت معكم هاد الطريقة هادي، تيجي غزال. عرفتوا يا البنات ريحته راه غزال، كنتو حدايا تشموا ريحته، راه تعطي واحد الريحة زوينة. المهم غسلو نقي. المهم خواتاتي الغزالات، بالنسبة لداك الليمون اللي شاركت معكم البارح غسلته، غنخليه تما يستقطر شي شوية بما ني تيدخلوا وليداتي من المدرسة يتغداو. نعطي ولدي يجيب لي 2 كيلو سنيده. غادي ندير البنات بالنسبة لداك الليمون غادي نديرو يا ربي، غادي نحكو البنات، غادي نحك القشرة ديالو، راه تلفت دابا. غاديرو مركز البنات ديال الليمون، غادي نحك ليه القشيره ديالو وغادي نعصرو ونديرو في الطاسه وندير عليه سنيده ونحركو من دابا حتى لغدا في الصباح ان شاء الله، ونشدو نديرو في الفريغو. تبقاو تهزو منه معلقه 2 معلقات، المهم شحال ما بغيتو. المهم بالنسبة للبنات اللي عندهم الليمون واللي عندها باش تاخذ الليمون، دابا الحمد لله داير 8 دراهم، ياخذ بنادم كاع شي كربه هكايا ينقيها بحال هكا ويقادها ويديرها في الثلاجة. زوينة البنات. هذا راه الماكلة ديال الليمون ماشي العصير. الليمون البنات كيجي واعر في العصير، يعني ما حامض ما والو، تقدري تاكلي هكاك، تقدري ديري به عصير صافي. المهم الليمون هكاك بلا زيد يا فاطمه. وبغيت نوريكم الجلبانه البنات. البارح سبحان الله العظيم هذيك الجلبانه اللي قلت لكم 10 دراهم الكيلو باس، لا ما عجبتنيش ما حلواش، خديت منها سكر ب 5 دراهم. ها هي البنات لقيتها اليوم ب 180، غزاله حلوه. جبت منها 2 كيلو، هانتوما جبت منها 2 كيلو. سمحوا لي راه التليفون ديال ولدي شوية راه طلع. سمحوا لي زعما كاين على هاد التصوير، الله يسهل عليكم كي يسهر الله ونشري التليفون. جات مع العواشر ما عرفت دابا شنو غندير، لا اله الا الله. المهم ما عليناش. كما تنقولوا تفوت غير الصحة تجي فاش ما بغات. هنا البنات ها هي الجلبانه عرفتي غزال تبارك الله تامره وحلوه البنات، 180 ريال. خديت 2 كيلو، 2 كيلو 180 شحال البنات؟ 360 واقيلا ياك، 360. المهم هنا 2 كيلو غادي نقيها حتى ان شاء الله نديرها في ملي كنديرها في الفريغو. شنو مازال؟ صافي بالنسبة للطحينه هو باقي هنايا الدقيق غادي ها هو باقي في بلاصتو البنات، شفتوا باقي ان شاء الله هذا نخويه، شفتوا باقي ان شاء الله غادي نخلط الاخر الزرع والفورص، نخلطو في البانيو باش نديرو في البرميل ديالو. بالنسبة للسميده رقيقه وهذاك الاخر غنديرهم في البرميل ديالهم. يلا خليكم مع الفيديو ما تمشيوش فين. الله يسهل امركم، الله يحفظكم ليا، الله يعطيكم ما نويتو في خاطركم. اما بارطاجيو ليا وديروا لاختكم اللايكات فضلا منكم ليس امرا باش هكا يطلعوا الفيديوهات. بالنسبة لواحد المتتبعه كنظن انها جديدة لان اغلبية المتتبعات ديالي عارفيني فين ساكنه، اين مدينه. المهم غنجاوبك اختي الحبيبه، انا ساكنة في سلا، يعني في الرباط في سلا، في القرية ولاد موسى. حيت سولاتني واقيلا على حسب التقضيه ولا ما نعرف، قالت لي اين مدينه. انا مدينة اختي مدينة سلا. ومرحبا بكم كامل متتبعاتي الغزالات، وعافاكم البنات. وشكرا للبنات اللي فرحوا ليا وقالوا لي زعما كي مرحبا بك حين رجعتي. الله يكبر بكم. partage مع الاهل والاصدقاء، راكم شايفين قناتي، واللي باقي ما شافت قناتي دخل قلب قناة من الفوق حتى لتحت، قناة محترمه، قناة اللي يمكن تفرجي فيها انت وامك وباك وعائلتك، يعني الحمد لله محتوى ما فيه حتى شي حاجة خايبة الحمد لله. يعني محتوى اللي كندير انا يمكن يتفرج فيه اي واحد مع عائلته. الله يسهل امركم، الله يحفظكم. لايكوا لي الفيديو والبارطاجوا انتشروا زعما كي نصيفطوني بما عجبكم باش هكا ان شاء الله يطلع لينا فيديو شويه. الله يسهل امركم، خليكم مع الفيديو ما تمشيوش. انا مهم اخواتاتي الغزالات، بعد ما ساليت معكم المقدمة وضريتكم شوية في راسكم بالهضره، سمحوا لي بزاف والله. المهم البنات هنا جيت بغيت هكا نزرب الفيديو شويه، لقيتو تبارك الله فيه 32 دقيقه، يعني بزاف. المهم حتى دابا راه طويل، راه فيه 18 دقيقه، ولكن الا زيد سرعت اكثر من هكا ما غيجيش البنات وغيتفرجوا لي في فيديوهاتي. الله يسهل عليكم، الله يحفظكم ليا ويعطيكم ما نويتو في خاطركم ان شاء الله يا ربي. المهم هنا البنات كيف ما كتشوفوا هنا راني خويت السميده بلاصتها، ماشي السميده الفينو يا ربي. المهم الفينو السميده بجوج غادي نردهم بلايصهم. هنا هذا الفينو شاط ليا واحد شوية تما تنعاود نقلبوه في شي طاسه. هنا السميده رقيقه حتى هي غنخويها في هاد ديال النيدو. هادو البنات كنت كنشريهم لولادي، كنت كنشريهم ليحيى وفردوس فيهم حليب. صافي شي رميتو شي خليتو، الصراحة خليت ليا شي ما عرفت شي 6 اللي خليت ليا كتنستخدمهم هكا، السميده الفينو، شي ميكا هكا شيطانية ديال شي حاجة بحال، المهم شي حاجة بحال العداس les pâtes، واخا راه دايرة ليهم قريعاتهم. المهم نافعيني هاد الطواره البنات ديال النيدو، الصراحة نافعيني. تندير فيهم هادشي هكا ديال الطحين وهذا نافعيني، ما بغيتش نرميهم دابا. ملي غتبان ليا فيهم بحال وحدين كانت ما عرفتش شنو كنت كندير فيهم، بانت ليا فيهم بحال اللي تصداو شوية من الجناب، لحتهم البنات صافي لحتهم هادو صافي خليتهم. هنا داكشي اللي شاط البنات من السميده والفينو قلبته هكا في دوك الطويصات صافي، هو الاول غنستعمل. ايوا صافي هنا كيف ما تشوفوا غادي نقي هاد الجلبانه هادي نحيدها حتى هي عليا. الغدا كيف ما قلت لكم راه طفيت عليه. كنتسنى غير وليداتي يدخلوا. دابا راه صافي راه يكونوا جايين في الطريق، لانهم تيخرجوا مع 12:30، كيوصلوا مع ديك الوحدة قل قسم قل قسمين، حيت هما مدرستهم بعيدة بزاف. راه déjà صورت معكم. بالنسبة للبنات القدام راه عارفين وليداتي فين تيقراو، عندهم المدرسة بعيدة بزاف. حتى يحيى وفردوس مساكن وليت كنديهم في الصباح وما كنجيبهم حتى العشية، لحقاش البنات دابا نصور لكم شي نهار هكا الطريق. حتى هما ما بقاوش يقراو في داك الروض اللي كنت دخلتهم في اول عام، خرجتهم منه ديتهم لواحد الروض اخر اللي كان قرا ليا فيه محمد امين، بعيد صراحة الله. مني هبطتهم واحد جوج مرات قالت لي بنتي الصغيرة ماما عييت هزيني، انا اصلا كنعيا بديك الطريق، عاد هما اللي صغيورين. صافي السيدة الله يرحم ليها الوالدين مولات الروض قالت لي عرفتك ساكنة بعيدة، قالت لي تبقاي تجيبي ليهم غداهم ويتغداو هنايا وصافي، وفي العشية ديهم مع ديك 5:30 6 ديهم بحالاتهم. الله يرحم ليها الوالدين، دارت فيها خير كبير والله. دابا قدرت ندي الوليدات حتى مع الجوج لل collège، كنت كيجوني مع الجوج، حيت داك الروض اللي حيدتو منه كان ما كيتحل حتى 2:30، حتى 2:30 عاد كتديهم، يعني الاخرين تيكونوا خرجوا مع pile، حيت 2:15 عاوتاني خصهم يكونوا داخلين، هادو الكبار ماشي الصغار. ايوا صافي هاد الروض هذا والله العظيم الا دار فيا خير البنات، من الصباح حتى العشية تنقدر هكا ندير شغلي على خاطري، تنقدر ندي الوليدات مع الجوج، نقدر هكا بعض المرات مع 12 الا ما عندي ما يدار وطاب ليا الغدا وهذا كنمشي كنتلقى لهم تنجيبهم معايا. يعني الحمد لله والشكر لله، ربي سبحانه وتعالى حل عليا باب كبير كنحمدو وكنشكرو. صافي خواتاتي غزالات، هنا جات درت العصير، ما قلتش لكم كاع شنو دايرة، راه باين. درت البنات واحد جوج خيزوات كبار، درت واحد تفاحة خليتها بقشورها هكا غسلتها مزيان، درت واحد ليمونه وحده، درت جوج بنانات حيت داك البنان اللي عندي صغيور، درت جوج، اللي عندها البنان كبير ديرها وحيده. المهم البنات هاد العصير هذا غندير فيه جوج كيسان ديال الماء، جوج كيسان تاع الماء وسنيده على حسب كل واحد والحلاوه اللي كيبغي. المهم بالنسبة للسنيده البنات انا كندير 5 المعالق، يعني عندي ديك المعلقة الكبيرة ما غارقاش، يعني مسطحة، كندير 5 المعالق. صافي كنديروه كيطحن، حيت الوليدات راهم دخلوا دابا، راه غيبان لكم ولدي يشرب. صافي غادي نحط لهم يتغداو باش نكمل معكم ان شاء الله تا نغدي وليداتي ويرتاحوا، نجلس معاهم هكا شي شوية، عاد غنكمل معكم البنات الفيديو ديال الليمون وديال الجلبانه، عاد نكمل تنقية الجلبانه حيت يلاه بديت فيها تدق وليداتي دخلوا. صافي هما الاولين حيت غيرجعوا عاوتاني مع 4، وان شاء الله نكون ساليت شغلي وقادين باش عاوتاني نديهم ان شاء الله مع 4. ايوا صافي هادشي اللي كاين اخواتاتي. صافي هنا المهم تغدينا، ضحكنا شوية، لعبت شوية مع ولادي، سولتهم كي دوزتو نهاركم، كي دايرين مع الطريق، حرقتكم الشمس ولا لا. المهم كنضحكوا هكا شي شوية، تنهضروا شوية، راكم عارفين راه تبارك الله اي ام راه هكا تدير مع وليداتها. الله يخلي لكم وليداتكم ويخلي لكم صحيحاتكم باش تكونوا معاهم يا ربي. صافي هنا من بعد ما ساليت مع وليداتي خليتهم كيتفرجوا، جيت نيشان نكمل معكم الفيديو البنات. هنا الليمونه البنات راه ما تنبركش بزاف على الحكاكه باش ما نحكش ديك القشرة البيضاء، لحقاش هذيك القشرة البيضاء راكم عارفين مرة يجيكم العصير مر، يعني ماشي العصير مركز راه عصير نيت يجيكم البنات مر. انا كنحاول ما نقيسش هذيك البيضاء، يعني كنحك غير شوية وتندوز. انا كما قلت لكم سرعت لكم الفيديو باش ما يجيش طويل بزاف بزاف. صافي هنا غادي هاد الليمونات كاملين كناخذ منهم غير شوية ماشي كلشي، يعني كندورهم كاملين كنحكهم، تنحك منهم ديك القشيره باش كتعطي البنات. عرفتي هاد المركز هذا ديروه وردوا عليا، راه كاين البنات اللي كيصايبوه. عرفتي البنات راه ما تقنعوش منه، ما تستغناوش عليه، تبقاو ديما ديروه. حتى بالنسبة للحامض البنات ان شاء الله الا لقيتو رخيص غنديرلو نفس الطريقة ان شاء الله يا ربي. حتى الحامض البنات تيجي غزال المركز ديالو. صافي هنا راه كملت الليمون كامل بالقشره، كملته حكيته. هنا غنسمحوا لي راه كنمونطي لكم انا والفريخ ديالي اللي كتسمعوا قبلوا على هذا الفيديو. هنا البنات الليمون دابا صافي غادي نعصروه هنايا، غادي نخوي في هذا البانيو وصافي ونكمل معكم الفيديو. الله يسهل عليكم. وبغيت واحد المتتبعه مسكينه قالت لي فيني مطيشه، نسيتي مطيشه. لا اختي الحبيبة ما نسيتهاش، غير باقي ما شريتهاش. كما قلت لكم راه كنشري غير شوية بشوية، يعني حاجة بحاجة. ملي كطيح هكا شي ريال في بسطامي كنمشي نجيب به حاجة. يعني ما كرهتش انا ناخذ كلشي ونحطو، ولكن حاجة بحاجة وبشويه بشويه، حيت راكم عارفين يدي بوحدي، الوليدات في المدرسه، الاخرين في الروض، كيخصني نصايب لهم ماكلتهم باش نديها ليهم، الاخرين خصهم يلقاو الماكلة في الدار موجوده. يعني يد وحده صعيبة البنات، والله يعطيكم العوين مع وليداتكم يا ربي. صافي هنا بعد ما عصرت داك الليمون كامل خويتو في هذا البانيو. دابا غندير له سنيده البنات. المهم بالنسبة لليمونه البنات، ما راه خديت 4 كيلو، ما عطانيش بزاف، لقيت شي ليمونات ناشفين معليش. هنا بالنسبة للسنيده البنات، مثلا 4 كيلو ما عطانيش بزاف، غنقولوا تقريبا عطاني ايطرو. درت البنات 4 وشوية ديال سنيده، حيت déjà الليمون ديال الماكلة حلو ماشي حامض. مازال ملي كيكون داك الليمون ديال العصير تيكون حامض، مثلا 2 كيلو الليمون كديري فيه كيلو سنيده. انا هذا عطاني تقريبا ايطرو ونص عطاني ديال الليمون، درت فيه غير 4 سنيده. انا حسبت غير بيدي البنات، درت 20 معلقه ديال سنيده. كما قلت لكم المعلقة ما عنديش غارقه، عندي مسطحه. درت 20 معلقه ديال السكر سنيده. هنا البنات راه كنحرك حتى دابت ليا سنيده، وغادي نديرو كنقلب على الغلاقه ديال هذا ما عرفت فين طيحوها ليا الدراري. دابا غادي نخويه في ال soupière، غنخويه ونديروه البنات في الثلاجه. كل مرة غنبقى نطلع عليه، نبقى نحرك هكا بمعلقه ونخليه يبات. غنبقى نحرك، غنبقى نحرك، غنبقى نحرك حتى نبغي نعس في الليل، تنمشي نعس بحالاتي. في الصباح عاوتاني غنجبدو، غنبدا نحرك واحد شي شوية صافي، ونديرو في الفريغو البنات. ومني غادي تقادي وجد راني غادي نوريه لكم عاوتاني. المهم دقه دقه كل حاجة ان شاء الله نصورها معكم. نتوما خواتاتي غير قبلوا عليا على فيديوهاتي، انا كنت مولفاكم هكا الروتين. المهم هاد الفيديوهات ديال يعني التحضيرات، انا بالنسبة ليا البنات يعني هادشي خصني نديرو ونوجدو، حيت عندي الوليدات ما شاء الله، 4 الوليدات ما شاء الله، ويدي بوحدي. عندي الصغار في الروض بعيد عليا، وعندي الكبار في ال collège بعيد عليا. يعني بحال مطيشه وهكا جلبانه وهكا الليمون لو وجدتو هكا الحماص، شي حويجات اللي هما ضروري خصني نوجدهم ونحطهم، يعني غيوفروا عليا واحد المسافة اللي هي طويله. بحال مثلا الفلفله الا لقيتها رخيصة حلوة غنجيب منها شوية نقطعها نديرها، كنبغيها كنديرها في بيتزا اولا في الحشوه. بحال الفرماج الا تقديتو حتى هو غادي نجيبو غادي ندوزو في ال hachoir. ها هو البنات داك الفليو شفتو، هانتوما تفرجتو في هاد الشبيكه هادي. هانتوما غادي نخليه هنا حتى يتشمش تيتكرمل مزيان. شفتو نبقى نشرب الشمس، الشمس تيبان لي مقرمل. المهم كل نهار نصوروا لكم كيفاش كيولي اللون ديالو، كيفاش تيكرم في هاد الشميشه. وصافي كيف ما قلت لكم غادي نفرتو هكا في قريعه ولا في ميكا ونخليه هكا، تندير به براري ديالاتي ولا مرة هكا مع الحليب. صافي هادشي اللي كاين البنات. شوفوا على الشميشه تبارك الله غزاله، الصباح كان البرد ودابا الشميشه البنات. شفتوا الشرجم اللي عندي انا في بيت النعاس انايا، بعض المرات كنشرب فيه الحوايج والله الا تيكرموا كاع ما كنحتاج نطلع نصبح. يلا البنات هنا غنقول لكم سالا الفيديو ان شاء الله، حتى الفيديو جديد ان شاء الله باذن الله. والمهم السلام عليكم، تهلاو ليا في راسكم.